لسه يا دوب جاي يابا. وايه اللي اخرك لدلوقتي؟ خرجت من المدرسه رحت على الدكتور على طول زي ما قلت لي. خير؟ طمني، قال لك ايه؟ خد مني شويه دم وحاجات كده وقال لي عدى عليه بعد ما يحللهم. اللي فيه الخير يقدمه ربنا. طب يلا يلا قوم دلوقتي نروح عشان تلحق تاكل لك لقمه. انا مش عايز مسامير تاني. اطمن يا سيدي، النهارده مفيش فول. امك عامله لك حله عدس، انما ايه؟ والاختراع اللي اسمه لحمه وفراخ، ناويين تقطعوه كتير. عيب يا مرش، احنا قاعدين على القهوه. مش انت اللي بتنكشني يابا؟ طب يلا قوم. امال بلاش دلع. ما تنساش اولاد الجيران جايين لك النهارده عشان تديهم دروس التقويه زي العاده. خلاص بطلنا الدروس المجاني. بعد كده اللي عايز درس يدفع، الحصه ب 199 قرش. كلام ايه ده يا مرسي؟ عايز تتاجر في العلم يا ابني؟ هو كده. وفي المواسم والاعياد الرسميه حصه